السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد عن شاشة الأندرويد. الموديل اللي معانا النهاردة موديل تي اس 10. موديلات تي اس 10 بتنزل رام 4 ذاكرة 64. أعرف موديل الجهاز ازاي؟ عشان تعرف موديل الجهاز لازم تخش على السيتنج وتجيب أباوت ديفايس. هتلاقي هنا موديل الجهاز مكتوب تي اس 10، وهتلاقي هنا الاوبشن او الاعدادات كلها بتاعت الجهاز. عندك مثلا البلوتوث بتاعه اصدار الجيل الخامس، البروسيسور ثماني النواه بسرعة 1.8 جيجا هرتز، الرام الاصلي بتاع الجهاز 4، الذاكره الداخليه 64. الجهاز بيدعم ابديت عن طريق الشركه المصنعه. في حاله توفر اصدار احدث او ابديت للجهاز، كل عليك انت تضغط هنا وتك هنا وتشيك فور ابديت. هيبتدي يعمل داونلودنج للتحديث بتاع الشاشه. التحديث من المصدر او الشركه المصنعه. هنكنسلها هنا في الحاله ديت. طبعا انت لو واخد اخر تشيكر للابديت او اخر نسخه للابديت للجهاز نازله، هيقول لك ده اخر تحديث طبعا ومش محتاج. بالنسبه للواجهه الرئيسيه بتاعت الجهاز، الواجهه الرئيسيه بتاعت الجهاز هتلاقيها بالمنظر ده كده. طبعا هنا الراديو، تغيير السيم، البلوتوث، النافي او الملاح او الجي بي اس. اول حاجه عندك هنا الراديو عندنا بيدعم موجتين، موجه اف ام، ولو عايز اغير الباند بتاعها او اغير الموجه تجيب لي موجة ايه. في حالة ان انا عجبتني محطة مثلا وليكن 100.6 وعايز اثبتها ضغطة مطولة، هنا هيبتدي يثبت لي المحطة. خلاص المحطة دي متبرمجة على رقم 1. في حالة ان انا عايز اعمل بحث تلقائي هتك هنا، هيبتدي يعمل لي بحث تلقائي ويجيب لي المحطات المتوفرة في المكان اللي انا فيه. وطبعا ده ظبط الصوت بتاع الراديو، الاوكلايزر، كل دي بنود الراديو. بالنسبة بقى لتغيير السيم، تغيير السيم ده الايقونة رقم 2. طبعا الجهاز بينزل ب3 سيم مجاني، وفي حالة ان انا عملت ابديت للابليكيشن ذات نفسه اللي هو بتاع السيم هيقول لي داونلود. هيبتدي ينزل لي اخر تحديث للسيم. هعمل له تصريح ان انا اثبته done. ابديت. هو كده بينزل اخر فيرجن او اصدار للبرنامج المستعمل داخل الشاشة. طبعا هتديله الصلاحيات بتاعته الطبيعية، تعمل موافقة. السيميزات دي طبعا بفلوس مش مجاني، يعني ده مثلا تمنه $6 بيديك صلاحيات في توقيت معين. لكن بالنسبة للسمات المجاني اللي على الشاشة فهم دولت. كل عليك انت تضغط عليه داونلود مثلا، هيبتدي ينزل لك النسخة المجاني بتاعت السيم ويعمل لك سويتشنج ليها للشاشة. الإصدارات دي مش مجاني، تبع الشركة المصنعة. الإصدارات المجاني اللي تبع الشركة عندنا هي دي اللي واخدة صلاحية. تمام. ده بالنسبة لتغيير السيم. تالت حاجة اللي هي قائمة البلوتوث. طبعا بربط بلوتوث، ممكن أغير اسمه من هنا، أي اسم أنا عايزه. ممكن أغير الباسورد بتاع البلوتوث. ممكن أزود الحساسية بتاعة المايك. في حالة إن أنا بعمل مكالمة تليفون مثلا فالمايك عندي ضعيف، ممكن أزود الحساسية بتاعته. ممكن أزود برضو الصوت عندي، ممكن أعلي الجيم بتاعه أو القوة بتاعته. ده بالنسبة للبلوتوث. طبعا أنا عملت سيرش، جبت الرقم، دخلت الباسورد، ربطت عندي، ضغطت على أيقونة البلوتوث هنا، شغلت الميوزك اللي عندي، عملت داونلود للنوت بتاع التليفون. كل الكلام ده أمره سهل. تالت حاجة اللي هو أو رابع حاجة اللي هو البرنامج اللي أنا بستعمله في الجي بي اس. مجرد ما أضغط على الأيقونة دي في أول مرة للاستعمال هيبتدي يجيب لي، حدد لي البرنامج اللي انا هستعمله الجي بي اس. في حالتك انت ممكن تنزل خريطة جوجل وتحددها ان هي ايه. كل ما اضغط على الزرار دوت يفتح لي خريطة جوجل مباشر، ما يدخلنيش تاني على البرمجة دي. ده بالنسبة للواجهة الرئيسي للشاشة. طبعا عندك الاي بي كي انستولر اللي انا اقدر انزل اي تطبيق عن طريق اليو اس بي واثبته على الشاشة. دي السيتنج. ده البلوتوث. عندك الكروم بيدعم خدمات جوجل بلاي ستور. عندك الفايل مانجر اللي انا اقدر اتحكم فيه في الملفات بين الشاشة وبين اليو اس بي.
عندك التي لينك. التي لينك ده الخاص بالموضوع الكاربلاي. الكاربلاي هتلاقي في فيديو تاني شرحه بالتفصيل تحت الفيديو، لينك اسفل الفيديو. طبعا دي ايقونة ستيرنج ويل، تحكم الطارة. في حالة ان انا عايز اظبط الطارة طبعا اعمل ستارت ريست، ضغط على الزرار ده عايز ابرمجه على الصوت، وضغط على الطارة في العربية، وهكذا. وهتعمل بنفس الطريقة، ضغط على الزرار ده مثلا وضغط على الزرار المقابل ليه في الطارة. اخر الحاجة التك اند، خلاص هيحفظ الزرار ده ان هو يشتغل بالطريقة دي في حالة ان انا عملت نسيان للطارة عندي. تمام. وعندك ايقونة الفيديو. ايقونة الفيديو طبعا الشاشة بتاعتنا دي اي بي اس. اي بي اس يعني مفيش اختلاف او بتشاف من كل اتجاه. الشاشة عندي بتشاف من كل اتجاه. دي التحكمات الصوتية بتاعة الفيديو. في حالة ان انا عايز افعل خاصية الفلوت فيديو. فلوت فيديو دي انا استعملها ان انا اخلي الفيديو يتحرك على الشاشة الرئيسي واستعمل ابليكيشن تاني. ممكن افعلها هنا كده، مجرد ما انا اضغط من الهوم هنا الفيديو عندي ظهر سهل التحريك على الشاشة. ممكن اكبر صورته بالمنظر ده كده، ممكن اصغرها. عايز اخرج منها خالص خرجت منها. ده بالنسبة للفلوت فيديو. ده اقدر اخش على الفلاشة اشغل الفيديوهات اللي جوه الفلاشة جوه اليو اس بي. بالنسبة لضبط التاريخ والوقت، ضبط التاريخ والوقت ممكن اوصله بصورة اسرع عن طريق الضغط على الرقم بتاع التاريخ والوقت ذات نفسه، يبتدي يدخلني على اعدادات بصورة اسرع لان انا اظبط تاريخ والوقت. اول خيار ده بيوفر لي خدمة ان هو ممكن يستجيب لتغيير التاريخ والوقت عن طريق شبكة الواي فاي. اضغط عليه من هنا هيسحب لي البيانات بتاعت التاريخ والوقت للمنطقة اللي انا فيها عن طريق الواي فاي، ويبتدي يعدل فيه من نفسه. ومن هنا انا مش هقدر اعدل في التاريخ والوقت. في حالة ان انا عملتها اوف هبتدي من هنا اظبط التاريخ والوقت زي ما انا عايز. طبعا وليكن النهاردة 2/7. اول واحدة طبعا بتختار منها السنة الميلادية، تاني واحدة بتختار منها الشهر، تالت حاجة بختارها اللي هي اليوم، والتك اوكي. والتايم طبعا اللي هو الساعة، دي عداد الساعات، الدقايق قصدي، وليكن الساعة ممكن احدد من هنا الساعة، ومن هنا احدد الدقيقة والتك اوكي مثلا. بس ده بالنسبة لضبط التاريخ والوقت. وممكن هنا استعمل التوقيت 24 ساعة او توقيت 12 ساعة. ده بالنسبة لضبط التاريخ والوقت. دلوقتي جيت مرحلة اللي انت تخش على الاعدادات ونبتدي نشرح البنود اللي تهم المستخدم. تمام. طبعا هتخش عن طريق ايقونة سيتنج. اول حاجة النتورك دي اللي هي الواي فاي اللي انا بستعمله، ممكن اعمل له اون واوف من هنا وابتدي اجيب الشبكات المتاحة. تمام. وابتدي اربط على شبكة. تاني حاجة اقدر اشغل الموبايل داتا او افصلها. الفلايت مود ان هو يقطع شبكة عن الجهاز خالص، لو شغلته يقطع عنه داتا، يقطع عنه واي فاي. تاني حاجة الديسبلاي اللي هو شاشة العرض. الشاشة دي اي بي اس بتشاف من كل اتجاه. اعلى نقاء صورة ممكن تاخده من شاشة اندرويد. طبعا اول حاجة بقدر اعلي منها ووطي الاضاءة. تاني اختيار ممكن اعدل منه البرايتنس مود او الاضاءة في حالة ان انا عايز اشتغل اوتو مثلا، يعني الشاشة بتعدل الاضاءة بتاعتها بمزاجها، او ممكن اخليها نايت او داي ان انا اخلي الاضاءة عالية قوي او خافت قوي. الفونت سايز او الخط المستعمل ممكن اكبره او اصغره. الدارك سيم انا ممكن في حالة تفعيل الدارك سيم هتلاقي مثلا وليكن الخلفية بتاعت الايقون بتاعت السيتنج من هنا بقت لون اسود. تمام. في حالة ان انا لغيته هتلاقي الخلفية لونها
ابيض، ده معنى كلمة دارك سين. ده بالنسبة للديسبلاي. طبعا الايقونة دي بتغير الخلفية بتاعت الاعدادات. تاني حاجة تهم المستخدم اللي هو من جنرال، اقدر ان انا اظبط الاضاءة بتاعت الزراير اللي هي في الشمال دي. في حالة ان انا عملت بانل لايت سيتنج، فتحتها عملتها نورمالي اون، الاضاءة اللي في الجنب دي نورت. في حالة ان انا ضغطت كده اتطفت، هتشتغل معاك على النور الصغير بتاع العربية بس، لكن في حالة ان انا فعلتها كده هتفضل مستمرة وشغالة معاك، وما يبقاش لها علاقة بالنور الصغير السويتش بتاع العربية. تمام كده تقفل. تالت اختيار ده بيبرمج لك الابليكيشن بتاع الجي بي اس، اللي هو يفتح على الايقونة رقم 1 في الشمال في الشاشة في الاول. كار باتري ليفل دي ان انا اقدر منها اظهر الوات بتاع الفولت بتاع البطارية فوق، والتاني برضو اقدر ان انا اظهر الفولت بتاع التليفون بتاع بطارية التليفون في حالة ان انا كنت موصله على الشاشة. في حالة ان انا لغيت الهايد، عملت لها هايد او اخفاء، هتختفي. الايقونة الاخيرة دي بتاعت ظبط خارج الفيديو. في حالة ان انا مركب مخادع خلفية على الكراسي من ورا، عايز اظبط حجم الصورة الخارجة على المخدع ورا او شاشة العرض. طبعا ايقونة جنرال، الخواص دي ما تشتغلش معايا، اللي هو التكييف يظهر على الشاشة، الحرارة بتاعة العربية، فتحة الباب أو سنسور الأبواب، كل دي بتحتاج كومباس. كومباس دي في عربيات معينة بس اللي بتشتغل. ريفيرس دي الأيقونة الخاصة بالريفيرس بتاع الكاميرا الخلفية. فحتى أنا مركب كاميرا خلفية وعاملة ميرور يعني أكنك باص في مراية، لو فعلت الخيار ده هيبتدي يعكس لي الشمال يمين واليمين شمال في الكاميرا الخلفية. التلات بنود اللي وراها ده بيظهر لي المسطرة اللي هي بتاعة الركن، اللي هي بتبقى لونها أصفر أو أحمر، الخطوط بتاعة الركن. التلات أيقونات اللي تحت بعض التحكم فيهم طبعا. ريفيرس مود بيستجيب معاك مع النقلة بتاعة الغيار بتاع العربية في حالة إن أنا برجع لورا. ريفيرس ديلي التأخير بتاع الاستجابة بتاعة الشاشة، ممكن أتحكم فيه منها بالملي سكند، يعني الكاميرا استجابة الكاميرا للشاشة. الأيقونة دي مهمة في حالة إن أنا مركب كاميرا HD على العربية. طبعا مش هتشتغل معاك غير لما أغير الخيار ده وتخليه مثلا HD 720 فريم في الثانية. لازم أشتغل على الخيار ده أو الخيار اللي بعده، لسبب إن هو مش هيشتغل معايا على الكاميرات العادية. الكاميرا العادية بتشتغل على NTSC. الكاميرا HD في حالة إن أنا مركب كاميرا HD هتفعل الخيار رقم 4. بالنسبة لعلامة السماعة دي، ففي حالة الرجوع للخلف انت عايز صوت الميوزك يشتغل معاك او الراديو مثلا يشتغل معاك بنسبة كام. لو انا عليته كده هيفضل الميوزك على نفس الصوت اللي انا كنت سايبه عليه. في حالة الناس تانية بتحب في حالة الرجوع للخلف ان الصوت يكتم معاه، ممكن تفعله الخيار كده، او ممكن اخليه متوسط. طبعا ايقونة بيرسونال دي او الاختيارات الشخصية، طبعا الاكونت بتاع الجيميل بتاعك في حالة انت عايز تضيفه. اللانجوج تغيير اللغة ممكن ان انا اضيف اكتر من لغة على الشاشة. في حالة ان انا ضغطت ادد لانجوج عايز اضيف اللغة العربية، مصر، ضغطة مطولة على الايقونة من هنا، سحبها لفوق، اسيبها، الشاشة تبتدي تقلب معايا لغة عربي. عايز ارجع تاني اغير اللغة الانجليش، ضغطة مطولة على الايقونة دي، سحب لفوق، الشاشة تقلب معايا انجليش. الانبوت ده اللي هو الكيبورد. بعد كده عندي سيستم فاكتوري مور. اول واحدة سيستم دي انت مالكش علاقة بيها، انت كل اللي ليك فيه مثلا سيستم ابديت والكلام ده كله، ده تبع الشركة المصنعة. تمام. ديفلوبر اوبشن ممكن افتحها ازاي؟ الباسورد المستعمل في الديفلوبر اوبشن، وان انا اشغل USB ديباجنج، ممكن باسورد 7890 وابص على الساعة فوق، الساعة معايا 01، اضغط هنا معايا 01 كونفيرم، يفتح لي الديفلوبر اوبشن. ممكن افعل منها
الديباجنج بتاع اليو اس بي. في اغلب الظن مش هتحتاجها. الاختيار اللي بعده اللي هو ريسيت فاكتور. في حاله الشاشه معاك بتعمل تهنيج او اتصابت بفيروس او اي حاجه، ممكن اعمل ريسيت فاكتور. انا اضغط على الايقونه دي واضغط باسورد 7890 كونفيرم. الشاشه تبتدي معاك تراستر وتبتدي ترجع تاني للوضع الاولي في حاله الشراء. الايقونه اللي هي الفاكتوري معانا بيشتغل على 2 باسورد. بيشتغل معاك على باسورد 1 2 3 4 5 6 كونفيرم، وبيشتغل معاك برضو على باسورد 4 تمانيات. 4 تمانيات هيفتح لك اوبشن قليل. ثانية واحدة، ارجع تاني فاكتوري. باسورد المستعمل 1 2 3 4 5 6 كونفيرم. ده الفاكتوري. باسورد من 1 ل 6 يفتح لي اوبشن اعلى او اوبشن اكتر. اول واحدة سيلكت مود. سيلكت مود ده اللي انا بختار منها ضبط الكمباس للسيارة، وده طبعا في سيارات معينة. تمام. تاني حاجة بانل كي. بانل كي دي ملاش استعمال معايا برضو. تمام. كونفيجر انفو. كونفيجر انفو دي ممكن انا مثلا لو جيت على ايقونة زي الراديو، ضغطت هنا قفلت الراديو كده خلاص. لو خرجت بره مهما اضغط على الراديو مش هيشتغل معايا، هيقول لي الابليكيشن وقف. لو رجعت تاني على الخيار كونفيجر انفو، كذلك البلوتوث. فالايقونه دي بنسبه كبيره انت ما تحاولش تغير فيها من حاجه. لو فتحت الراديو تاني رجعت على ايقونه الراديو اشتغل مع الراديو مظبوط. فبنسبه كبيره برضو ما تحاولش تلعب في اعدادات من دي. تمام. نعمل باك. سكرين ريفرنس. سكرين ريفرنس هو ده الظبط او المعايره بتاعت الشاشه، معايره الالوان، معايره الاضاءه، الكلام ده كله. افضل معايره ليها هتبقى على الوضع ده. انجينير مود ده مش تبعك برضو، ده للشركه المصنعه. في حاله تغيير اللوجو، تغيير اللوجو هتلاقي مكتوب هنا لوجو سيتنج. اضغط عليها وليكن نختار لوجو زي ده مثلا هوندا او تويوتا. هو بيدعم اكتر من 70 لوجو. فانا اخترت مثلا لوجو تويوتا او مرسيدس، اعمل لوجو ست. خلاص كده اللوجو اتثبت على الشاشه في حاله قفل كونتاكت وفتحه، بس في مده اكتر من 5 دقايق اهي. ايقونه تاتش اريا كي. في حاله ان انا عايز ابرمج الازرار الجانبيه اللي في الشمال مش شغاله معايا، طبعا هنحاول نبوظ البرمجه بتاعتها ونبرمجها تاني. هنضغط ستارت كلير اند. كده الازرار دي مش شغاله، فانت عايز ابرمجها. اول حاجه اتاكد ان البوزيشن معمول على ليفت اند رايت تي ار، ليفت اند رايت تي ار. وبعدين نضغط ستارت، تك هنا شغل اول زرار باور، وتك على الزرار المقابل ليه في الشاشه في الشمال. تاني زرار عايز اشغله هوم، تك عليه هنا وتك على الزرار المقابل ليه في الشاشه. تالت زرار عايز اشغله باك، واتك على المقابل ليه في الشاشه. رابع زرار عايز اشغله فوليوم يعلي. خامس زرار فوليوم يوطي، واند. كده الزرار تشتغل معايا. في ناس دايما بتشتكي بتقولك الشاشه مثلا كل شويه تراستر. في حالة انت ضغطت على الاختيار دوت وضغطت كونفيرم، هيصدر الملفات الخاصة بالشاشة دي وبرمجة الشاشة دي على الفلاش، على اليو اس بي. وكل لما اشغل الكاسيت يظهر لي رسالة import from USB او استيراد ملفات عن طريق اليو اس بي، اللي هي بتاعت البرمجة بتاعت الكاميرا، برمجة الطارة، اللوجو، الكلام ده كله هيتاخد عن طريق اليو اس بي للشاشة. ففي الحالة دي اتأكد ان الفلاشة بتاعتك ما خدتش اي ملفات من الشاشة، والشاشة كل شوية بتديك اوردر ان هي عايزة تستجيب للفلاشة وتتبرمج عن طريقها، فكل شوية الجهاز يراستر. فالحل في الحالة ديت ان انت تفرمت اليو اس بي. باك لايت سيرتن. الايقونة دي خاصة بالقائمة المنسدلة من فوق بتاع الاضاءة، اللي هي تعلي وتوطي. في حالتنا احنا مثلا الباسورد المستعمل هنا 7890 كونفيرم.
المينيمم ده اللي هو اقل درجة للاضاءة ممكن توصلها الشاشة، والماكسيمم اعلى درجة الاضاءة توصلها من الشاشة. البرمجة السليمة ليها 5 اقل درجة و100 اعلى درجة. في حالة ان انا نزلت القائمة ديت تبتدي تستجيب معايا لعلو الاضاءة وخافة الاضاءة، يبقى اقل درجة من هنا واعلى درجة من هنا. الاختيار اللي بعده اللي هو فرونت فيو ميرور، ده اللي هو بيشتغل معاك في الكاميرا الامامي. في حالة انا مركب كاميرا امامي مثلا وعايز اعدل الرؤية بتاعتها، ممكن اعمل لها ميرور او مرآة اكنك بتشوفها في مراية. خامس اختيار اللي هو البريك سيتنج. بريك سيتنج انا عامله هنا كلوز. في حالة ان انا شغلته البريك ده اللي هو بيطلع لك ايقونة تحذيرية على الفيديو. هنشغل فيديو طبعا، هتلاقي بيقول لك تحذير عدم مشاهدة الفيديو اثناء القيادة. تمام، فعايز الغي الرسالة التحذيرية دي. عشان الغي الرسالة التحذيرية لازم اخش على الاعدادات وعلى البريك سيتنج اخليها كلوز، وارجع تاني على ايقونة الفيديو نجرب الفيديو. هتلاقي الفيديو اشتغل معاك. نرجع تاني لايقونة السيتنج. طبعا الاعدادات اللي هي بتاعت البكسلة بتاعت الشاشة والكلام ده كله منصحكش انت تغيرها، او الموقع بتاع الراديو او الباور بتاع الانتنة بتاع الراديو. خامس اختيار اللي هو في الاعدادات اللي هو المور ده طبعا بيجيب لك الواي فاي والكلام ده كله او وسائل الاتصال. وده كان الفيديو عن ضبط الاعدادات الاوليه لشاشه اندرويد TS10 مقدمه من شركه HSH.